مباركة مملكة الآب والابن والروح القدوس الآن وكل آوان وإلى دهر الداهرين. آمين. هلموا نسجد ونركع لملكنا وإلهنا. هلموا نسجد ونركع للمسيح ملكنا وإلهنا. هلموا نسجد ونركع للمسيح، هذا هو ملكنا وإلهنا. باركي يا نفسي الرب. أيها الرب إلهي لقد عظمت جدا. الاعتراف وعظم الجلال تسربلت. اللابس النور مثل الثوب، الباسط السماء مثل الخيمة، والمسقف بالمياه على ليه، الذي جعل السحاب مركبته الماشي على أجنحة الرياح، الصانع ملائكته أرواحا وخدامه لهيب نار، المؤسس الأرض على قواعدها فلا تزول إلى دهر الداهرين، رداؤها اللجتها كالثوب على الجبال تقف المياه، من انتهارك تهرب ومن صوت رعدك تجزع، تصعد إلى الجبال وتنزل إلى البقاع، إلى الموضع الذي أسسته لها، وضعت لا حدا فلا تتعدى ولا ترجع فتغطي وجه الأرض، الذي يرسل عيون في الشعاب وفي وسط الجبال تعبر المياه، تسقي كل وحوش الغياض، تقبل حمير الوحش عند عطشها، عليها طيور السماء تسكن، من بين الصخور تنادي بأصواتها، الذي يسقي الجبال من على ريه، من ثمرة أعمالك تشبع الأرض، الذي ينبت العشب للبهائم والخضرة لخدمة البشر، ليخرج خبزا من الأرض وخمرا تفرح قلب الإنسان، ليبتهج الوجه بالزيت والخبز يشدد قلب الإنسان، يشبع خشب الغاب وأرز لبنان الذي نصبته، هناك تعشش العصافير ومساكن الهيرودي تتقدمها، الجبال العالية للأيلة والصخور ملجأ للأرانب، صنع القمر الأوقات والشمس عرفت غروبها، جعل الظلمة فكان ليل وفيه تعبر كل وحوش الغاب، أشبال تزأر لتخطف وتطلب من الله طعامها، أشرقت الشمس فاجتمعت وفي سيرها ربضت، يخرج الإنسان إلى عمله وإلى صناعته حتى المساء، ما أعظم أعمالك يا رب كلها بحكمة صنعت، قد امتلأت الأرض من خليقتك، هذا البحر الكبير الواسع، هناك دبابات ليس لها عدد، حيوانات صغار مع كبار، هناك تسلك السفن، هذا التنين الذي خلقته ليلعب فيه، وكلها إياك تترجى لتعطيها طعامها في حينه، وإذا أنت أعطيتها جمعت، تفتح يدك فيمتلئ الكل خيرا، تصرف وجهك فيضطربون، تنزع أرواح فيفنون وإلى ترابهم يرجعون، ترسل روحك فيخلقون وتجدد وجه الأرض، ليكن مجد الرب إلى الدهر، ليفرح الرب بأعماله، الذي ينظر إلى الأرض فيجعلها ترتعد ويمس الجبال فتدخن، أسبح الرب في حياتي ورتل لإلهي ما دمت موجودا، ليلذ له كلامي وأنا أفرح بالرب، فليبد الخطاة من الأرض والأثمة حتى لا يوجد فيها، باركي يا نفسي يا رب. الشمس عرفت غروبها، جعل الظلمة فكان ليل، ما أعظم أعمالك يا رب كلها بحكمة صنعت. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل آوان وإلى دهر الداهرين. آمين. هللويا هللويا هللويا، المجد لك يا الله. هللويا هللويا هللويا، المجد لك يا الله. هللويا هللويا هللويا، المجد لك يا الله. يا إلهنا ورجاءنا لك المجد. بسلام إلى الرب نطلب من أجل السلام الذي من العلا وخلاص نفوسنا إلى الرب نطلب. يا رب ارحم. من أجل سلام كل العالم وحسن ثبات كنائس الله المقدسة واتحاد الجميع إلى الرب نطلب. من أجل هذا الدير المقدس والذين يدخلون إليه بإيمان وورع وخوف الله إلى الرب نطلب. يا رب ارحم. من أجل المسيحيين الحسني العبادة الأرثوذكسيين إلى الرب نطلب. كيريا ليسون. من أجل أبينا وبطريركنا ثيوفيلوس ورئيس كهنتنا خريستوفوروس
والكهنة المكرمين والشمامس الخدام في المسيح وجميع الكليروس والشعب إلى الرب نطلب. يا رب ارحم. من أجل ملوكنا المحفوظين من الله وكل بلاطهم وجنودهم وموازرتهم في كل عمل صالح إلى الرب نطلب. كيريا ليسون. من أجل هذا الدير المقدس وهذه المدينة وجميع المدن والقرى والأديرة والمؤمنين الساكنين فيها إلى الرب نطلب. يا رب ارحم. من أجل اعتدال الأهوية وخصب الأرض بالثمار وأوقات سلام إلى الرب نطلب. كيريا ليسون. من أجل المسافرين في البحر والبر والجو والمرضى والمتألمين والأسرى والمغتربين وخلاصهم إلى الرب نطلب. يا رب ارحم. من أجل نجاتنا من كل ضيق وغضب وخطر وشدة إلى الرب نطلب. كيريا ليسون. أعضد وخلص وارحم واحفظنا يا الله بنعمتك. يا رب ارحم. بعد ذكرنا كلية القداسة الطاهرة الفائقة البركات المجيدة سيدتنا والدة الإله دائمة البتولية مريم مع جميع القديسين لنودع أنفسنا وبعضنا بعضا كل حياتنا المسيح الإله. لك يا رب. أيها الرب الرؤوف الرحوم الطويل الأنال كثير الرحمة، أنصت لصلاتنا واصغي إلى صوت تضرعنا واصنع معنا علامة للصلاح. أهدنا في طرقك لنسلك في حقك، أبهج قلوبنا لنخشى اسمك القدوس، لأنك عظيم أنت وصانع العجائب. أنت الله الوحيد وليس لك شبيه في الآلهة يا رب، قوي في الرحمة وصالح في القوة لتعين وتعزي وتخلص جميع المتوكلين على اسمك القدوس، لأنه ينبغي لك كل تمجيد وإكرام وسجود أيها الأب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. آمين. إلى ربي صرخت في ضيقي فاستجاب لي، يا رب نجي نفسي من شفاه الظالمة ومن اللسان الغاش. ماذا يعطى لك وماذا يزاد يا لسان الغش؟ أنت مثل النبال الجبار المسنونة، أنت مثل جمر العرعر. ويح لي طال اغترابي وفي خيام قدار سكنت كثيرا، طالت غربتي على نفسي، كنت مسالما مع مبغضي السلام ولما كلمتهم به قاتلوني بلا سبب. رفعت عيني إلى جبال، من أين يأتي عوني؟ معونتي من عند الرب صانع السماوات والأرض. لا يدع رجلك تزول ولا ينعس حارسك، فإن حارس إسرائيل لا ينعس ولا ينام. الرب يحرسك، الرب ستر لك عن يدك اليمنى، فلن تلفحك الشمس في النهار ولا القمر في الليل. الرب يحفظك من كل سوء، الرب يحرس نفسك، الرب يحرس دخولك وخروجك من الآن وإلى الأبد. فرحت بالقائلين لي إلى بيت الرب ننطلق، في صحاتك وقفت أرجلنا يا أورشليم، أورشليم المبنية كمدينة الملتئمة ذات اتحاد. إلى هناك صعدت الأسباط، أسباط الرب، شهادة لإسرائيل ليعترفوا لإسم الرب، لأنه هناك نصبت كراسي القضاء، كراسي بيت داود. اسألوا السلام لأورشليم والهناء للذين يحبونك، ليكن سلام في قواتك وهناء في قصورك. من أجل إخواني وجيراني دعوت لك بالسلام، من أجل بيت الرب إلهنا التمست لك بالخيرات. إليك رفعت عيني يا ساكن السماوات، ها هما كمثل عيون العبيد إلى يدي مواليهم، وكعيني الأمة إلى يدي سيدتها، كذلك عيوننا إلى الرب إلهنا حتى يرأف بنا. ارحمنا يا رب، فإننا كثيرا ما امتلأنا هوانا، كثيرا ما امتلأت نفوسنا، فليأتي العار على المخصبين والإهانة على المتكبرين. لو لم يكن الرب معنا ليقل إسرائيل، لو لم يكن الرب معنا لقام البشر علينا وابتلعونا أحياء. عندما احتدم غضبهم علينا لغمرتنا المياه، وجازت على نفوسنا السيول، بل لجازت على نفوسنا المياه الطاغية. تبارك الرب الذي لم يسلمنا فريسة لأسنانهم، نجت نفوسنا مثل العصفور من فخ الصيادين، الفخ انكسر ونحن نجونا. معونتنا باسم الرب صانع السماوات والأرض، المجد الآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. أمين. هللويا هللويا هللويا، المجد لك يا الله. هللويا هللويا هللويا، المجد لك يا الله. هللويا هللويا هللويا، المجد لك يا الله. يا رب ارحم، يا رب ارحم، يا رب ارحم. المجد الآب والابن والروح القدس.
أيضاً وأيضاً بسلام إلى الرب نطلب. أعدد وخلص وارحم واحفظنا يا الله بنعمتك. بعد ذكرنا كلية القداسة الطاهرة الفائقة البركات المجيدة سيدتنا والدة الإله دائمة البتولية مريم مع جميع القديسين لنودع أنفسنا وبعضنا بعضاً كل حياتنا المسيح الإله. يا رب لا توبخنا بغضبك ولا تؤدبنا بسخطك، بل اصنع معنا بحسب دعتك يا طبيب نفوسنا وشافيها، وارشدنا إلى ميناء إرادتك. أنر أعين قلوبنا لمعرفة حقك، وهبنا أن يكون لنا غابر هذا النهار وكذلك كل زمان حياتنا سلاميا وبلا خطيئة بشفاعة القديسة والدة الإله وجميع القديسين، لأن لك العزة ولك الملك والقدرة والمجد أيها الأب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. آمين. الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. آمين. الذين يتوكلون على الرب هم مثل جبل صهيون الساكن أورشليم لا يتزعزع إلى الأبد. أورشليم الجبال من حولها والرب حول شعبه من الآن وإلى الأبد، لأن الرب لا يدع عصا الخطأ تستقر على نصيب الصديقين لئلا يمد الصديقون أيديهم إلى الإثم. فأنعم يا رب على ذوي الصلاح وعلى مستقمي القلوب. أما الذين يميلون إلى طرق معوجة فيسوقهم الرب مع فاعلي الإثم، السلام على إسرائيل. عندما رد الرب سبي صهيون أصبحنا فرحين، حينئذ امتلأت أفواهنا سروراً وألسنتنا تهليلاً، وقالوا في الأمم قد عظم الرب الصانع مع هؤلاء، عظم الرب الصانع معنا فغدونا فرحين. اردد يا رب سبينا مثل السيول في الجنوب، الذين يزرعون بالدموع يحصدون بالسرور، سيراً كانوا يسرون وبالدموع كانوا يلقون بذارهم، وعند رجوعهم كانوا يحملون أغمارهم مسرورين. إن لم يبني الرب البيت فباطلاً يتعب البناؤون، إن لم يحرس الرب المدينة فباطلاً يسهر الحارس. باطل لكم أن تبكروا في القيام وأن تتأخروا عن الرقاد، أنتم يا من يأكلون خبز المشقة حين يمنح الرب أحباؤه رقاداً. ها إن البنين هم ميراث من الرب، وثمرة البطن هذه منحة منه، كنبال بيد الجبار كذلك الأبناء الذين أضنكهم السبي. فطوبى لمن يشبع مشتهاه منهم، فإنهم لا يخزون عندما يكلمون أعداءهم بالباب. طوبى لجميع الذين يتقون الرب والسالكين في طرقه، إنك تأكل من أثمار أتعابك فلك الطوبى والخير. امرأتك مثل كرمة مثمرة في جوانب بيتك، وبنوك مثل غير أغراس الزيتون حول مائدتك. هكذا يبارك الإنسان الذي يخاف الرب. الرب يباركك من صهيون، وتبصر خيرات أورشليم جميع أيام حياتك، وترى بني بنيك والسلام على إسرائيل. كثيراً ما قاتلوني منذ شبابي ليقل الآن إسرائيل، كثيراً ما قاتلوني منذ شبابي ولم يقدروا علي. على ظهري من الوراء تآمر الخطأ وطالت مؤامراتهم. الرب صديق يقطع أعناق الخاطئين، ليخزى كل الذين يبغضون صهيون وليرتدوا إلى الوراء، وليكون مثل العشب السطوح الذي ييبس قبل أن يقلع، الذي لا يملأ الحاسد كفه منه ولا حازم الحزم حضنه. ولم يقل مارون به بركة الرب عليكم، باركناكم باسم الرب. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. آمين. هللويا هللويا هللويا، المجد لك يا الله. هللويا هللويا هللويا، المجد لك يا الله. هللويا هللويا هللويا، المجد لك يا الله. يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس. أيضاً وأيضاً بسلام إلى الرب نطلب. أعدد وخلص وارحم واحفظنا يا الله بنعمتك. يا رب ارحم. بعد ذكرنا كلية القداسة الطاهرة الفائقة البركات المجيدة سيدتنا والدة الإله دائمة البتولية مريم مع جميع القديسين لنودع أنفسنا وبعضنا بعضاً كل حياتنا المسيح الإله. لك يا رب. أيها الرب إلهنا، اذكرنا نحن عبيدك الخطأ العاطلين فيما نستغيث باسمك القدوس الواجب السجود له، ولا تخذلنا من رجاء رحمتك، لكن انعم علينا يا رب بكل ما نطلبه للخلاص، وأهلنا نحبك ونخشاك من كل قلوبنا ونعمل بإرادتك في كل شيء.
لأنك إله صالح محب للبشر، وإليك نرفع المجد أيها الآب والابن والروح القدس الآن وكل آوان وإلى دهر الداهرين. آمين. لصلواتك الآن وكل آوان وإلى دهر الداهرين. آمين. من الأعماق صرخت إليك يا رب، فيا رب استمع لصوتي، لتكن أذناك مصغيتين إلى صوت تضرعي. إن كنت للأثام راصدا يا رب، يا رب من يثبت؟ لأن من عندك هو الاغتفار. من أجل اسمك يا رب صبرت، صبرت نفسي في أقوالك، توكلت نفسي على الرب. من انفجار الصبح إلى الليل، من انفجار الصبح فليتكل إسرائيل على الرب، لأن من الرب الرحمة ومنه النجاة الكثيرة، وهو ينجي إسرائيل من كل أثام. يا رب إن قلبي ما ترفع وعيني ما تشنختا، أناسا عظماء أعلى مني وذوي عجب ما عاشرت، فإن كنت ما تذللت بعقلي كما يتذلل الفطيم لأمه، بل رفعت نفسي فأنت تجازيني، ليتكل إسرائيل على الرب من الآن وإلى الأبد. اذكر يا رب داود وكل دعته، وكيف حلف للرب ونذر لإله يعقوب قائلا: إني لن أدخل خباء بيتي، ولن أصعد إلى على فراش سريري، ولن أعطي لعيني نوما، ولا لأجفاني نعاسا، ولا لصدغي راحة، حتى أجد مقرا للرب ومسكنا لإله يعقوب. ها إنا سمعنا به في إفراثة، ووجدناه في بقاع الغاب، فلندخل إلى مساكنه، ولنسجد في الموضع الذي قامت فيه قدماه. قم يا رب إلى راحتك أنت وتابوت قدسك، كهنتك يلبسون البر وأبرارك يتهللون. من أجل داود عبدك لا تصرف وجه مسيحك، الرب حلف لداود بالحق ولا يخلف. من ثمرة بطنك أجلس على كرسيك، إن حفظ بنوك عهدي وشهاداتي التي أعلمهم فبنوهم أيضا يجلسون على كرسيك إلى الأبد، لأن الرب اختار صهيون وارتضاها له مسكنا. هذه هي راحتي إلى الأبد، ها هنا أسكن لأني إياها اخترت. سأبارك زادها تبريكا، سأشبع مساكينها خبزا، سأكسو كهنتها خلاصا فيبتهج أبرارها ابتهاجا. هناك أنبت لداود قرنا، هيأت لمسيحي سراجا، أكسو أعداءه خزيا وعليه يزهر قدسي. هو ذا ما أحسن وما أجمل أن يسكن الإخوة معا، مثل الزيت المعطر على الرأس، النازل على اللحية لحية هارون، النازل على جيب قميصه، مثل ندى حرمون النازل على جبل صهيون، لأنه هناك أوصى الرب بالبركة والحياة إلى الأبد. ها بارك الرب يا جميع عبيد الرب الواقفين في بيت الرب، في ساحات بيت إلهنا. في الليالي ارفعوا أيديكم إلى القدس وباركوا الرب، ليباركك الرب من صهيون صانع السماوات والأرض. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل آوان وإلى دهر الداهرين. آمين. هللويا هللويا هللويا، المجد لك يا الله. هللويا هللويا هللويا، المجد لك يا الله. هللويا هللويا هللويا، المجد لك يا الله. يا إلهنا ورجاءنا لك المجد. أيضا وأيضا بسلام إلى الرب نطلب. أعوذ وخلص وارحم واحفظنا يا الله بنعمتك يا رب ارحم. بعد ذكرنا كلية القداس الطاهرة الفائقة البركات المجيدة سيدتنا والدة الإله دائمة البتولية مريم، مع جميع القديسين لنودع أنفسنا وبعضنا بعضا كل حياتنا المسيح الإله. لك يا رب، يا من تسبح القوات المقدسة بتسابيح لا تصمت وتماجيد لا تفتر، املأ أفواهنا من تسبيحتك لنعظم اسمك القدوس، وامنحنا حظا وميراثا مع جميع الذين يخشونك حقا ويحفظون وصاياك، بشفاعة القديسة والدة الإله وجميع قديسيك، لأنك أنت إلهنا إله الرحمة والخلاص، وإليك نرفع المجد أيها الآب والابن والروح القدس الآن وكل آوان وإلى دهر الداهرين. استمع إليك
استقم صلاتك البخور أمامك، وليكن رفع يدي كذبيحة مسائية. استمع لي يا اجعل يا ربي حارسا لفمي وبابا حصينا على شفتي. يدوم القلب إلى كلام الشر فيتعلل بعلل الخطايا. مع الناس العاملين الإثم ولا أتفق مع مختاريهم. سيؤدبني الصديق برحمة ويوبخني، أما زيت الخطيئة فلا يدهن به رأسي. لأن صلاتي أيضا في مسراتهم قد ابتلعت قضاتهم ملتصقين بصخرة. يسمعون كلماتي فإنها قد استلذت مثل سمن الأرض المنشق على الأرض، تبددت عظامهم حول الجحيم. فإليك يا رب يا رب عناي وعليك توكلت فلا تنزع نفسي. احفظني من الفخ الذي نصبوه لي ومن معاكر صانعي الإثم. تسقط الخطأة في مصائدهم وأكون أنا على انفراد إلى أن أعبر. لقد سلبت العقل أنا الشقي لما سقطت بين لصوص أفكاري، وأجرحت جراحات عضالة، تهشمت بكل نفسي. فمن ثم أنا طريح عريان من الفضائل في سبيل الحياة. أما الكاهن لما رآني متوجعا بالكلوم أعرض عني لصعوبة شفائي ولم يلتفت إلي. وأما اللاوي إذ لم يحتمل الوجع المفسد للنفس فتجاوز عني أيضا. لكن أنت أيها المسيح الذي ارتضيت أن تتجسد ليس من السامرة بل من مريم البتول، امنحني الشفاء بمودتك للبشر واسكب علي مراحمك العظمى. بصوتي إلى ربي صرخت، بصوتي إلى ربي تضرعت. لقد سلبت العقل أنا الشقي لما سقطت بين لصوص أفكاري، وأجرحت جراحات عضالة، تهشمت بكل نفسي. فمن ثم أنا طريح عريانا من الفضائل في سبيل الحياة. أما الكائن لما رآني متوجعا بالكلوم أعرض عني لصعوبة شفائي ولم يلتفت إلي. وأما اللاوي إذ لم يحتمل الوجع المفسد للنفس فتجاوز عني أيضا. لكن أنت أيها المسيح الذي ارتضيت أن تتجسد ليس من السامرة بل من مريم البتول، امنحني الشفاء بمودتك للبشر واسكب علي مراحمك العظمى. أسكب أمامه تضرعي وأحزاني قدامه أخبر. كل مديح وكل إكرام يليق بالقديسين لأنهم أحنوا أعناقهم للسيوف من أجلك. يا من أحنيت السماوات وانحدرت متنازلا وأهرقوا دماءهم لأجلك. يا من أفرغت ذاتك واتخذت صورة عبد وتذللوا حتى الموت مشابهين تمسكنك. فبوسائلهم أيها الإله الرؤوف ارحمنا كعظيم رحمتك. عند فناء روح مني أنت تعرف سبلي. يا رب أنت أوضحت تلاميذك الأطهار سموات ناطقة، فبوساطتهم الشريفة أعتقني من الشرور الأرضية، وارفع بالإمساك فكر الجانح كل حين إلى الألام، بما أنك رؤوف ومحب البشر. في هذا الطريق الذي كنت أسلك فيه أخفو لي فخان. إذ قد امتلكنا كافة أوان الصيام كموازر على الأعمال الإلهية، فلنبكي نادبين من داخل قلوبنا هاتفين إلى المخلص. أيها الرب الجزيل الرحمة، بوسائل تلاميذك خلص الذين يسبحون بخوف غزارة محبتك للبشر. تأملت في الميامن وأبصرت فلم يكن من يعرفني. أيها الرسل الكليون مديح شفعاء العالم وأطباء المرضى وصائنو الصحة، احفظونا في الجهتين كلتيهما لنجيز زمان الصيام متسالمين بعضنا مع بعض، واحفظوا عقولنا غير منزعجة من الألام لنسبح كافة تسبيحا للمسيح الذي قام غالبا. ضاع المهرب مني ولم يوجد من يطلب نفسي. كل عمري فني مع الزنا والعشارين،
أترى أستطيع أن أتوب عن ما اشترمته ولو في الشيخوخة؟ فيا مبدع الكل وطبيب المرضى، يا رب من قبل ما أهلك بالكلية خلصني. فصرخت إليك يا رب وقلت أنت هو رجائي ونصيبي في أرض الأحياء. إنني مضبوط بوقر التهاون ومتمرغ بالحمأة ومطعون بنبل المحال ومدنس ما هو لي بحسب الصورة. فيا معيد المتوانيين ومنقذ المذنبين، يا رب من قبل ما أهلك بالكلية خلصني. أنصت إلى طلبتي فإنني قد تذللت جدا. لقد صرت عثرة للناس وفلحت الأرضيات كأرضي وباشرت الزواج بأمرك، إلا أنني تجاوزته إذ دنست مضجعي. فيا من خلقت جبلتك من الأرض، لا تعرض عني يا رب من قبل ما أهلك بالكلية خلصني. نجني من الذين يضطهدونني لأنهم قد اعتزوا علي. لقد صرت جلادا لنفسي لما اعتنيت ببشرتي وحصلت للشياطين ملعبة، اتعبدت للقبائح واللذات. فارسلي بتحننك يا محضرم الشياطين، يا رب من قبل ما أهلك بالكلية خلصني. أخرج من الحبس نفسي لكي أشكر اسمك. لقد أخطأت باختياري أكثر من الكل، لذلك أهملت وقد أحوي معقول البشر خصما للنفس مظلما إيايا. فيا منير الحاصلين في الظلام ومرشد الضالين، يا رب من قبل ما أهلك بالكلية خلصني. إياي ينتظر الصديقون حتى تجزيني. إن النبي هتف تحيا نفسي يا رب وتسبحك، فاطلبني أنا الخروف الضال واحسني مع رعيتك. امنحني وقتا للتوبة لكيما أتنهد صارخا إليك، يا رب من قبل ما أهلك بالكلية خلصني. من الأعماق صرخت إليك يا رب، يا رب استمع لصوتي. أيها المسيح الإله المحسن، قد أخطأت ثم أخطأت بتجاوزي وصياك، فكن لي راحما لكي أبصر بعيني قلبي وأهرب من الظلمة وأهتب بخوف نحوك، يا رب من قبل ما أهلك بالكلية خلصني. لتكن أذناك مزغيتين إلى صوت تضرعي. إن وحوشا ضارية قد اكتنفتني، لكن اختطفني منها أيها السيد، لأنك تشاء الكل أن يخلصوا وإلى معرفة الحق يقبلوا. فبما أنك مبدع البشر خلصني مع الكل يا رب من قبل ما أهلك بالكلية خلصني. إن كنت للأثام راصدا يا رب، يا رب فمن يثبت؟ فإن من عندك الاختفار. أيها المنقذ مخلصي صر لي شفاء، ولا تهمني أيها المحسن، انظرني طريحا بالآثام وأنهضني بما أنك كلي الاقتدار، لكي وأنا أخبر بأفعالي هاتفا نحوك، يا رب من قبل ما أهلك بالكلية خلصني. من أجل اسمك صبرت لك يا رب، صبرت نفسي في أقوالك، توكلت نفسي على الرب. لقد أخفيت الوزن المدفوع عليك العبد العديم الشكر وطمرتها في الأرض، وبما أني عادم النفع قضي علي ولا أتجاسر إذن أن أضرع إليك. بما أنك طويل الأنا ترأف علي لكي أهتف، يا رب من قبل ما أهلك بالكلية خلصني. من انفجار الصبح إلي، من انفجار الصبح فليتكل إسرائيل على الرب. لقد جففت بحيرة ألام نازفة الدم بلمسي هدب ثوبك، وأنا إذا قبلت نحوك بإيمان لا يشوبه ريب أفوز بغفران الزلات. فاقبلني كتلك واشفي أوجاعي يا رب من قبل ما أهلك بالكلية خلصني. لأن من الرب الرحمة ومنه النجاة الكثيرة، وهو ينجي إسرائيل من كل أثامه. يا من بكلمة أبدعت السماء والأرض، إنك لا عتيد أن تجلس على كرسي، وجميعنا عتيدون أن نقف في المداينة مقرين لك بخطايانا. فقبل ذلك اليوم اقبلني بالتوبة يا رب من قبل ما أهلك بالكلية خلصني. سبحوا رب يا جميع الأمم، امدحوه يا سائر الشعوب. أيها المخلص وحدك انعطف بالنظر رؤوف، وكن لي شفوقا وامنح نفس المسكينة الشقية مجار الشفاء، وطهرني من أدناس أفعالي لكي يرتل منشدا يا رب من قبل ما أهلك بالكلية خلصني. لأن رحمته قد عظمت علينا وحق الرب يدوم إلى الدهر. إن المحال هيأ سيوفا وسارع ليحسم نفس المسكينة، وصيرني غريبا من نور معرفة وجهك، فاختطفني من أشراكه أيها الرؤوف المقتدر بالقوة يا رب من قبل ما أهلك بالكلية خلصني. إليك رفعت عيني يا ساكن السماء، كما أن عيون العبيد إلى أيدي مواليهم، كما أن عيني الأمة إلى أيدي سيدتها، كذلك عيوننا للرب إلهنا حتى يرأف بنا. إنني قد تعبدت للألام بجملتي وأهملت الناموس والكتب الإلهية،
فيا أيها الصالح الرؤوف المحسن ومبيد الآلام الذي لأجلي حصلت مثلي، ردني واشفني بجملة يا رب من قبل ما أهلك بالكلية، خلصني. ارحمنا يا رب ارحمنا، فقد طالما امتلأنا هوانا، طالما امتلأت نفوسنا العار للمترفين والإهانة للمتكبرين. أيها المخلص، إن الزانية بلت بعبراتها قدميك الطاهرتين المكرمتين، مستدعية الكل أن يسارع وينال حلا من أوازرهم، فامنحني إيمانها حتى أهتف إليك يا رب من قبل ما أهلك بالكلية، خلصني. المجد لك يا إلهنا المجد لك. أيها المسيح، يا من تمسكنا لأجلي وصار طفلا بالجسد، طهر أقدار نفسي وارسل لي قطرات رحمتك، أنا المريض المتهشم، وارحضني من الدنس، واشفني أنا السقيم يا رب من قبل ما أهلك بالكلية، خلصني. المجد لك يا إلهنا المجد لك. أيها السيد، شدد نفسي لتبادر نحوك وتتعبد لك دائما، لأنك أنت ستر لي وصائن وناصر وعون، وأهلني يا كلمة الله أن أهتف إليك بمجاهرة يا رب من قبل ما أهلك بالكلية، خلصني. المجد لك يا إلهنا المجد لك. يا يسوع المخلص الإله الرحوم، كلنا سورا منيعا لأننا قد تطوحنا بالأفعال والسجايا الخداعة، لكن بما أنك الرؤوف المحسن تصالح معنا وأقم جبلتك يا رب من قبل ما أهلك بالكلية، خلصني. المجد لك يا إلهنا المجد لك. لقد صرت ابناً شاطراً وبددت الغنى، وهأنا الآن أتضور وجوعاً، لكنني ألجأ إلى كنفك، فاقبني نظير ذاك أيها الأب الصالح، وأهني لمساهمة مائدتك لأهتف نحوك يا رب من قبل ما أهلك بالكلية، خلصني. المجد لك يا إلهنا المجد لك. إن عنصر الشرور قد أخرج من الفردوس أول الجبلة حسداً، وأما اللص إذ قال اذكرني وهو على الخشبة حظيا بالفردوس، وأما أنا فبإيمان وخوف أهتف إليك، اذكرني يا رب من قبل ما أهلك بالكلية، خلصني. المجد لك يا إلهنا المجد لك. أيها الإله، بوسائل الأم البريا من كل العيوب التي ولدتك خلوا من زرع وجميع قديسيك، أمدد لي يدا كمثل بطرس وانتشني من العمق، وامنحني نعمة ورحمة يا رب من قبل ما أهلك بالكلية، خلصني. المجد لك يا إلهنا المجد لك. أيها الحمل الرافع خطيئتي، اقبلني مسبحا لك كل يوم، قد وضعت في يديك نفسي وجسدي بجملتهما، وكمثل دين واجب علي أهتف نحوك ليلا ونهارا يا رب من قبل ما أهلك بالكلية، خلصني. المجد لك يا إلهنا المجد لك. يا لتحنناتك الغير المدركة أيها الرب الفائق الصلاح العديم الشر الفاقد الخطأ، فلا تطرحني يا رؤوف من أمام وجهك لكي أرتل لك بفرح وشكر هاتفا يا رب من قبل ما أهلك بالكلية، خلصني. إلى الرب نطلب يا رب الحق المساء والصباح والمسلم بحق والروح القدس، ونقر إليك يا سيد الكل الآن وكل آوان وإلى دار الداهرين، لكن أجلنا من كل الذين يتصيدون نفوسنا لأن إليك يا رب عيوننا عليك تتكلم، فلا تحذرنا يا إلهنا من ذلك كل تمجيد وإكرام وسجود. أيها الآب والابن والروح القدس الآن وكل آوان وإلى دهر الداهرين، آمين. كيف بتول تحملك في أحضانها طفلا يا صانعها وإلهها، فيا من ارتضيت أن تتجسد منها، أحسن يا رب من قبل ما لك بالكلية، خلصني. تجسد منها أيها المحسن يا رب من قبل ما أهلك بالكلية، خلصني.
صوفيا أورثي يا نورا بهيا لقدس مجد الآب الذي لا يموت السماوي القدوس المغبوط يا يسوع المسيح. قد بلغنا إلى غروب الشمس ونظرنا نورا مسائيا، نسبح الآب والابن والروح القدس الإله. فيبنى الله المعطي الحياة، إنك لا مستحق في سائر الأوقات أن تسبح بأصوات بارة، لذلك العالم لك يمجد. سبيراش روكيمون لصلاة المساء باللحن الرابع من المزمور 93. إله الانتقام، الرب إله النقمة، ارتفع يا ديان العدل. قراءة من سفر التكوين. حكمة لنصغي. وصار أبرام ابن 99 سنة، وظهر الرب لأبرام وقال له: أنا هو إلهك، أحسن الإرضاء قدامي وكن عديما للعيب، فأجعل عهدي بيني وبينك وأكثرك جدا. فسقط أبرام على وجهه وكلمه الله قائلا: هانذا عهدي معك، وتكون أبا لأمم كثيرة، ولا يدعى أيضا اسمك أبرام، بل يكون اسمك إبراهيم، لأني جعلتك أبا لأمم كثيرة، وسأنميك جدا جدا، وأجعلك لشعوب وملوك منك يخرجون، وأقيم عهدي بيني وبينك وبين نسلك بعدك في أجيالهم عهدا أبديا، لأكون لك إلها ولنسلك بعدك، وأعطي لك ولنسلك بعدك أرض غربتك، كل أرض كنعان ملكا دهريا، وأكون لهم إلها. وقال الله لإبراهيم: وأما أنت فتحفظ عهدي أنت ونسلك بعدك في أجيالهم. روكمن باللحن السادس من المزمور 95. سبحوا الرب سبحا جديدا، سبحوا الرب وباركوا اسمه. كلف صون حكمة لنستقم، نور المسيح مضيء للجميع. قراءة من سفر الأمثال. حكمة لنصغي. الابن الحكيم يسر أباه، والابن الجاهل يستهزئ بأمه. مسالك العديم الفهم ناقصة التمييز، والرجل العاقل يسلك سلوكا متقوما. الذين يكرمون المجامع يدافعون أفكارا، والرأي يثبت في قلوب المشاورين. والشرير لا يطيع الرأي ولا يقول قولا جيدا في وقته للعموم. أفكار الحكيم طرق الحياة، حتى إذا جنح عن الجحيم يخلص. الرب يقتلع منازل المتجبرين، وقد مكن تخم الأرملة. الفكر الظالم رذالة عند الرب، وأقوال الطاهرين شريفة عنده. من يأخذ الهدايا يستأصل ذاته، ومن يمقت أخذ الهدايا يحيى. الصدقات والأمانات تهدم الخطايا وتنظف منها وبخوف الرب ينحرف كل أحد عن الشر. قلوب الصديقين تدرس بالأمانة، والصدق وفم الملحدين يجاوب أجوبة رديئة. طرق الرجال الصديقين مقبولة عند الرب، وبها تصير الأعداء أصدقاء. الله يبتعد أبعد البعد من الملحدين، ويستجيب صلوات الصديقين. إذا أبصرت العين نظرات جيدة يسر القلب، والصيت الصالح يسمن العظام. من يسمع توبيخات الحياة يسكن فيما بين الحكماء، ومن يدفع الأدب يمقت ذاته، ومن يحفظ التوبيخات يحب نفسه. خوف الرب أدب وحكمة، وبدء الشرف يجاوبها. للإنسان تقدمة القلب، ومن عند الرب مجاوبة اللسان. بمقدار ما تكون عظيما بمقدار ذلك، ذلل ذاتك فتجد لدى الرب إلهك نعمة. جميع أعمال المتواضع ظاهرة عند الرب، والرب يمكن الأرواح. فوض إلى الرب أعمالك فتتوطد أفكارك. البرايا كلها صنعها الرب لذاته، والملحدون يهلكون في يوم رديء. كل مترفع القلب نجس عند الله، ومن يضع يدا بيد على جهة الظلم لا يتبرأ من النقمة.
بدء الطريق الصالحة أن تعمل أعمالاً عادلة وهي مقبولة عند الرب أكثر من تضحية الضحايا. من يطلب الرب يجد معرفة مع العدل، والذين يبتغونه باستقامة سيجدون سلامة. كل أعمال الرب بالعدل والملحد يحفظ ليوم رديء. كسب قليل بعدل أفضل، كسب قليل بعدل أفضل من غلات كثيرة بظلم. قلب الإنسان ينبغي أن يفتكر أفكارا عادلة ليقوم الله مسالكه. لتستقم صلاتي كالبحور أمامك، وليكن رفع يدي كذبيحة ما يا رب إليك صرخت فاستمع لي، استمع لي يا رب حين أصرخ إليك. لتستقيم صلاة اجعل يا رب حارسا لفمي وبابا حصينا على شفتي. لتستقيم صلاتي كالبحور كلام الشر فيتعلل بعلل الخطايا. لتستقيم صلاتي للآب والابن والروح القدس الآن وكل آوان وإلى دهر الداهرين آمين. لتستقيم صلاتي كالبخور أمامك.
مستقيم صلاتي كالبخور لنقل كلنا من كل نفوسنا ومن كل نياتنا لنقول يا ليسنك يا ليسنك أيها الرب الضابط الكل إله أبائنا نطلب إليك فاستجب وارحم ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم ارحمنا يا الله كعظيم رحمتك نطلب إليك فاستجب وارحم يا ليسنك يا ليسنك يا ليسنك وأيضا نطلب من أجل المسيحيين الحسن العبادة الأرثوذكسيين يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم وأيضا نطلب من أجل أبينا وبطريركنا ثيوفيلوس ورئيس كهنتنا خريستوفوروس وكل إخوتنا في المسيح أيها رب إلهنا تقبل من عبيدك هذا التضرع الابتهالي وارحمنا بحسب كثرة رحمتك واسبغ رأفتك علينا وعلى كل شعبك المتوقع من لدنك الرحمة الغنية لأنك إله رحيم محب للبشر وإليك نرفع المجد أيها الأب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين آمين. صلوا أيها الموعوظون للرب أيها المؤمنون من أجل الموعوظين لنطلب لكي يرحمهم الرب ويعظهم بكلمة الحق ويعلن لهم بشارة البر ويجعلهم متحدين بكنيستك المقدسة الجامعة الرسولية خلص وارحم وعضد واحفظهم يا الله بنعمتك يا رب ارحم أيها الموعوظون احنوا رؤوسكم للرب يا الله إلهنا خالق كل الكائنات وباريها يا من يشاء أن الكل يخلصون وإلى معرفة الحق يقبلون اطلع على عبيدك الموعوظين وانقذهم من الضلالة القديمة من حيل المعاند وانتدبهم للحياة الأبدية بإنارة نفوسهم وأجسادهم وضمهم إلى عدد رعيتك الناضقة المدعوة باسمك القدوس لكي يمجدوهم أيضا معنا اسمك لكل الأكرام العظيم الجلال أيها الآب والابن والروح القدس الآن وكل آوان وإلى دهر الداهرين آمين. يا كل الموعوظين أخرجوا أيها الموعوظون أخرجوا يا كل الموعوظين اخرجوا لا يبقى احد من الموعوظين يا كل الموعوظين يا كل المستعدين للاستناره اخرجوا ايها المستعدون للاستناره صلوا الى الرب نطلب ايها المؤمنون من اجل الاخوه المستعدين للاستناره المقدسه وخلاصهم من اجل ان يثبتهم الرب الاله ويؤيدهم ومن أجل أن ينيرهم بنور المعرفة وحسن العبادة وأن يؤهلهم في الأوان الموافق لحميم إعادة الولادة وغفران الخطايا وسربال عدم البلاء وأن يعيد ولادتهم بالماء والروح وأن يهبهم كمال الإيمان
وأن يضمهم إلى رعيته المقدسة المختارة. إلى الرب نطلب. أعدد وخلص وارحم واحفظهم يا الله بنعمتك. أيها المستعدون للاستنارة احنوا رؤوسكم للرب. أيها السيد اطلع بوجهك على عبيدك المستعدين للاستنارة المقدسة الطائقين إلى طرح دنس الخطيئة عنهم، وأنر أذهانهم وثبتهم في الإيمان ووطدهم في الرجاء وكملهم في المحبة، واجعلهم أعضاء كريمة لمسيحك الذي بذل نفسه فداء عن نفوسنا، لأنك أنت إنارتنا وإليك نرفع المجد أيها الأب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. يا كل المستعدين للاستنارة اخرجوا، أيها المستعدون للاستنارة اخرجوا، يا كل الموعوظين اخرجوا، لا يبقى أحد من الموعوظين، يا كل المؤمنين أيضا وأيضا بسلام إلى الرب نطلب. أعدد وخلص وارحم واحفظنا يا الله بنعمتك حكمة. أيها الإله العظيم المسبح، يا من بموت مسيحه المحيي نقلنا من البلا إلى عدم البلا، أنت أعتق جميع حواسنا من الأهواء المميتة وأقم لها النطق الداخلي رئيسا صالحا، واجعل أعيننا تنفر من كل منظر خبيث، وآذاننا لا يطلقها كلام بطال، وألسنتنا سالمة من الأقوال غير اللائقة، وطهر شفاهنا التي تسبحك يا رب، واجعل أيدينا تبعد عن الأعمال القبيحة وتفعل ما يرضيك فقط، وحصن كل أعضائنا وأذهاننا بنعمتك، لأنه ينبغي لك كل تمجيد وإكرام وسجود أيها الأب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. آمين. أيضا وأيضا بسلام إلى الرب نطلب. أعدد وخلص وارحم واحفظنا يا الله بنعمتك حكمة. إننا نطلب إليك أيها السيد القدوس الفائق الصلاح الغني في الرحمة أن تكون شفوقا متعطفا علينا نحن الخطأ، وأن تجعلنا أهلا لاستقبال ابنك الوحيد إلهنا ملك المجد، فها إن جسده الطاهر ودمه المحيي يمران عابرين في هذه الساعة، ومزمعين أن يوضعا على هذه المائدة السرية، محفوفين بجمع غفير من الجنود السماوية على حال غير منظور، وهبنا أن نتناولهما غير مدينين، حتى إذا استنارت بهما حدقات أذهاننا نصبح أبناء للنور والنهار، بحسب موهبة مسيحك الذي أنت مبارك معه ومع روحك الكل قدس الصالح المحيي الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. إن القوات السماوية تشاركنا الآن في العبادة الغير المنظورة، فها إن ملك المجد يمر عابرا، فإن ذبيحة سرية مكملة تزف، فنتقدم بإيمان وشوق لنسير شركاء في الخدمة في الحياة الأبدية. هللويا هللويا هللويا. إن القوات السماوية تشاركنا الآن في العبادة الغير المنظورة، فها إن ملك المجد يمر عابرا، فإن ذبيحة سرية مكملة تزف، فنتقدم بإيمان وشوق لنصير شركاء في الحياة الأبدية. هللويا هللويا هللويا. إن القوات السماوية تشاركنا الآن في العبادة الغير المنظورة، فها إن ملك المجد يمر عابرا، فإن ذبيحة سرية مكملة تزف، فنتقدم بإيمان ولهفة لنصير شركاء في الحياة الأبدية. هللويا هللويا هللويا. تبارك الله إلهنا كل حين الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. آمين. يا الله في الخاطر ارحمني، يا الله في الخاطر ارحمني، يا الله في الخاطر ارحمني. ارحمني بحسن عظيم رحمتك وبحسن كثير من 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 رحمتك. هذا الذي أثار
صلوات بان القديسين أيها رب يسوع المسيح إلهنا حمنا وخلصنا آمين. بصلوات بان القديسين أيها رب يسوع المسيح إلهنا حمنا وخلصنا آمين. بصلوات بان القديسين أيها رب يسوع المسيح إلهنا حمنا وخلصنا آمين. بصلوات بان القديسين أيها رب يسوع المسيح إلهنا ارحمنا وخلصنا امين. لنكمل طلباتنا المسائية للرب من أجل هذه القرابين المكرمة السابق تقديمها وتقديسها إلى الرب نطلب من أجل هذا الدير المقدس والذين يدخلون إليه بإيمان وورع وخوف الله إلى الرب نطلب
من أجل أن إلهنا المحب البشر الذي تقبلها على مذبحه السماوي العقلي المقدس لرائحة طيب روحاني زكي يرسل لنا عوضها النعمة الإلهية وموهبة الروح القدس نطلب من أجل نجاتنا من كل ضيق وغضب وخطر وشدة إلى الرب نطلب اعدد وخلص وارحم واحفظنا يا الله بنعمة أن يكون مساؤنا كله كاملا مقدسا سلاميا وبلا خطيئات الرب نسأل استجب يا رب ملاك سلام مرشدا أمينا حافظا نفوسنا وأجسادنا الرب نسأل غفران خطايانا والصفح عن ذنوبنا الرب نسأل الصالحات والموافقات لنفوسنا والسلام للعالم الرب نسأل أن نقضي بقية زمان حياتنا بسلام وتوبة الرب نسأل أن تكون آخر حياتنا مسيحية سلامية بلا حزن ولا خزي وجوابا حسنا لدى منبر المسيح المرهوب نسأل بعد سؤالنا الاتحاد في الإيمان وشركة الروح القدس لنودع أنفسنا وبعضنا بعضا كل حياتنا المسيح الإله يا رب يا إله الأسرار التي لا ينطق بها لسان ولا رأتها عين يا من عنده كنوز الحكمة والمعرفة الخفية وقد أعلن لنا هذه الخدمة وأقامنا نحن الخطأ عن كثرة محبته للبشر خداما نقدم له قرابين وذبائح عن خطايانا وجهلات الشعب أنت أيها الملك الذي لا تدركه الأبصار الصانع العظائم التي لا يسبر غورها والمعجزات المجيدة الباهرة التي لا عدد لها انظر إلينا نحن عبيدك الماثلين لدى هذا المذبح المقدس كأننا لدى عرشك الشيروبيمي وعليه مستريح ابنك الوحيد إلهنا بالأسرار الرهيبة الموضوعة عليه واعتقنا نحن وشعبك المؤمنين من كل نجاسة وقدس نفوسنا وأجسادنا كلنا تقديسا لا ينتزع حتى أننا إذا بتناولنا هذه القرابين الإلهية بضمائر نقية ووجوه غير خازية وقلوب مستنيرة نحيا بها ونتحد بمسيحك نفسه إلهنا الحق الذي قال من يأكل جسدي ويشرب دمي يثبت فيا وأنا فيه حتى إذا سكن كلمتك يا رب وتردد فينا نصير هيكلا لروحك القدوس الواجب السجود له فننجو من كل حيلة شيطانية تحيق بنا بالفعل أو بالقول أو بالفكر ونحظى بالخيرات الموعودين بها مع جميع قديسيك الذين أرضوك منذ الدهر واهلنا أيها السيد أن نشر بدالة على ندعوك أبا غير مدينين أيها الإله السماوي ونقول أبانا الذي في السماوات ليتقدس اسمك ليأتي ملكوتك لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض خبزنا الجوهري أعطنا اليوم واترك لنا ما علينا كما نترك نحن لمن لنا عليه ولا تدخلنا في تجربة لكن نجنا من الشر لأن لك الملك والقدرة والمجد أيها الآب والابن والروح القدس الآن وكل آوان وإلى دهر الداهرين السلام لجميعكم لنحني رؤوسنا للرب اللهم يا من هو وحده الصالح المتحنن الساكن في الأعالي والناظر ما هو أسفل
اطلع بنظرك الحنو على كل شعبك واحفظه، وأهلنا جميعا لتناول أسرارك هذه المحية غير مدينين، فإننا لك قد أحنينا رؤوسنا نتوقع منك الرحمة الغنية. بنعمتي ورافات ابنك الوحيد ومحبته للبشر الذي أنت مبارك معه ومع روحك الكلي قدس الصالح المحيي الآن وكل آوان وإلى دهر الداهرين. آمين. أيها الرب يسوع المسيح إلهنا، اصغي من مسكنك المقدس ومن عرش مجد ملكك، وهلم لتقديسنا أيها الجالس مع الآب في العلاء والحاضر معنا ها هنا غير المنظور، وأهلنا لتناول جسدك الطاهر ودمك الكريم بيدك العزيزة ومناولته بنا لكل الشعب. يا الله اغفر لي أنا عبدك الخاطئ وارحمني. يا الله اغفر لي أنا عبدك الخاطئ وارحمني. يا الله اغفر لي أنا عبدك الخاطئ وارحمني. لنصغي القدسات السابق تقديسها للقديسين قدوس واحد رب واحد يسوع المسيح إني أؤمن يا رب وأعترف بأنك أنت في الحقيقة المسيح ابن الله الحي، وأنك أتيت إلى العالم لتخلص الخطأ الذين أنا أولهم، وأؤمن أيضا أن هذا هو جسدك الطاهر نفسه وهذا هو دمك الكريم بعينه، فأطلب إليك أن ترحمني وتغفر لي زلات الطوعية والكرهية التي بالقول والتي بالفعل، التي عن معرفة والتي عن جهل، وأهلني أن أشترك في أسرارك الطاهرة بلا دينونة لغفران الخطايا وللحياة الأبدية. آمين. ها أنا ذا أسعى ماضيا إلى الشركة الإلهية، فلا تحرقني بالمساهمة يا جابلي، فإنك نار تحرق غير المستحقين، بل طهرني من كل وصمة. اقبلني اليوم شريكا في عشائك السرية ابن الله، لأني لست أبوح بسرك لأعدائك ولا أعطيك قبلة غاشة مثل يهوذا، لكن كاللص أعترف لك هاتفا: اذكرني يا رب، اذكرني يا سيد، اذكرني يا قدوس متى أتيت في ملكوتك. ارتعد أيها الإنسان عند نظرك الدم المؤله، لأنه جمر يحرق غير المستحقين. إن جسد الإله يؤلهني ويغذيني، يؤله الروح ويغذي العقل على منوال غريب. لقد أشغفتني بشوقك أيها المسيح، وحولتني بعشقك الإلهي، فاحرق خطاياي بالنار غير الهيولية، وأهلني أن أمتلئ تنعما بك لكي وأنا متهلل وأعظم حضوريك أيها الصالح. في بهاء قديسيك كيف أدخل أنا غير المستحق؟ فأني إن تجرأت على الدخول معهم إلى الخدر يبكتني لباسي، لأنه ليس هو لباس العرس، وأطرد من الملائكة مغلولا. فطهر يا رب دنس نفسي وخلصني، بما أنك محب للبشر. أيها السيد المحب البشر الرب يسوع المسيح إلهي، لا تصل لي هذه القرابين لدينونة بسبب عدم استحقاقي، بل لتطهير النفس والجسد ولتقديسهما ولعربون الحياة الآتية والملكوت المستقبل. أما أنا فصالح لي الاتصاق بالله وأن أجعل رجاء خلاصي على الرب. اقبلني اليوم شريكا في عشائك السري ابن الله، لأني لست أبوح بسرك لأعدائك ولا أعطيك قبلة غاشة مثل يهوذا، لكن كاللص أعترف لك هاتفا: اذكرني يا رب، اذكرني يا سيد، اذكرني يا قدوس متى أتيت في ملكوتك. أبارك الرب في كل حين على الدوام تسبحته في فمي. بالرب تفتخر نفسي ليسمع الودعاء ويفرح. عظم الرب معي ولنرفع اسمه جميعا. التمست الرب فاستجاب لي ومن جميع أحزاني نجاني. تقدموا إليه واستنيروا ووجوهكم لا تخزى. هذا الفقير صرخ والرب استجاب له ومن جميع أحزانه خلصه. ملاك الرب يحرس حول خائفيه وينجيهم. ذوقوا وانظروا ما أطيب الرب، طوبى للرجل المتكل عليه. اتقوا الرب يا جميع قديسيه، فإنه ليس للذين يتقونه إعواز. الأغنياء افتقروا وجاعوا، أما الذين يلتمسون الرب فلا يعوزهم أي خير. هلموا أيها الأبناء واستمعوا لي فأعلمكم مخافة الرب. أي إنسان يريد الحياة ويحب أن يرى أياما صالحة، صل لسانك عن الشر وشفتيك عن التكلم بالغش.
حد عن الشر واصنع الخير، اطلب السلام واسعى وراءه. عينا الرب إلى الصديقين وأذناه إلى طلبتهم، وجه الرب على صانعي الشر ليمحوا من الأرض ذكرهم. صرخ الصديقون فاستجاب الرب ومن جميع أحزانهم نجاهم. قريب الرب من منسحقي القلوب ويخلص المتواضعين بالروح. كثيرة أحزان الصديقين ومن جميعها ينجيهم الرب. يحفظ الرب عظامهم كلها وواحد منها لا ينكسر. موت الخطأة شر والذين يبغضون الصديق يأثمون. الرب يفتدي نفوس عبيده وجميع الذين يتكلون عليه لا يأثمون. أرفعك يا إلهي وملكي وأبارك اسمك مدى الدهر وإلى أبد الآبدين. في كل يوم أباركك وأسبح اسمك مدى الدهر وإلى أبد الآبدين. إن الرب عظيم ومسبح جدا وليس لعظمته منتهى. جيل بعد جيل يمدحون أعمالك ويخبرون بقوتك ويتكلمون بعظيم جلال قدسك ويتحدثون عن عجائبك وبقوة مرهباتك ينطقون وبعظمتك يتحدثون وبذكر كثرة صلاحك ينطقون وبعدلك يتهللون. الرب رحوم ورؤوف طويل الأناة وكثير الرحمة. الرب صالح للجميع ورأفاته على كل أعماله. لتعترف لك يا رب جميع أعمالك وليباركك أبرارك. إنهم يتحدثون عن مجد ملكك ويتكلمون عن قدرتك لكي يعرفوا بني البشر قوتك ومجد جلال ملكك. ملكك ملك جميع الدهور وسلطانك في كل جيل. الرب صادق في كل أقواله وبار في جميع أعماله. الرب يعضد كل الساقطين وينهض جميع المهشمين. أعين الكل إياك تترجى وأنت تعطيهم طعامهم في حينه. تفتح يدك فتملأ كل حي سرورا. الرب عادل في كل طرقه وبار في جميع أعماله. الرب قريب من جميع المستغيثين به بالحق، ويتمم مشيئة خائفيه ويسمع تضرعهم ويخلصهم. الرب يحفظ جميع محبيه ويستأصل جميع الخطأ. بتسبيح الرب ينطق فمي وليبارك كل ذي جسد اسمه القدوس مدى الدهر وإلى أبد الآبدين. ذوقوا وانظروا ما أطيب الرب. هللويا. ذوقوا وانظروا ما أطيب الرب. بخوف الله وإيمان ومحبة تقدموا. آمين آمين آمين. الله الرب ظهر لنا مبارك الآتي باسم الرب. خلص يا رب شعبك وبارك ميراثك. أبارك الرب في كل حين، تسبيحاته بفمي في كل آن. ذوقوا الخبز السماوي وكأس الحياة، وانظروا ما أطيب الرب. هللويا هللويا هللويا. كل حين الآن وكل آوان وإلى دهر الداهرين. آمين. ليمتلئ فمنا من تسبيحاتك يا رب، لكي نسبح مجدك، لأنك أهلتنا للاشتراك بأسرارك المقدسة. احفظنا في قداستك، لهجين طول النهار ببرك. هللويا هللويا هللويا. إذ قد تناولنا أسرار المسيح الإلهي المقدسة الطاهرة غير المائتة السماوية المحيا الرهيبة،
فلنستقم ونشكر الرب حق الشكر. نشكر الرب دائما. اعدد وخلص وارحم واحفظنا يا الله بنعمتك. يا رب ارحم. بعد أسوالنا أن يكون نهارنا كله كاملا مقدسا سلاميا وبلا خطيئة لنودع أنفسنا وبعضنا بعضا كل حياتنا المسيح الإله. لك يا رب. نشكرك أيها الإله مخلص الكل على جميع الخيرات التي منحتنا إياها وعلى تناول جسد ودم مسيحك المقدسين، ونطلب إليك أيها السيد المحب البشر أن تحفظنا تحت كنف جناحيك، وتهبنا أن نتناول مقدساتك لآخر نسمة من حياتنا عن استحقاق لاستنارة النفس والجسد ولميراث ملكوت السماوات. لأنك أنت هو تقديسنا، وإليك نرفع المجد أيها الأب والابن والروح القدس الآن وكل آوان وإلى دهر الداهرين. آمين. لنخرج بسلام إلى الرب نطلب. يا رب ارحم، يا رب ارحم، يا رب ارحم. باسم الرب بارك أيها الأب القديس. أيها السيد ضابط الكل، يا من خلق البرايا كلها بحكمة وبعنايته التي يتعذر وصفها وبكثرة خيريته أوصلنا إلى هذه الأيام العظيمة الوقار بقصد تنقية النفوس والأجساد والإمساك عن الأهواء وعلى رجاء القيامة، يا من سلم خادمه موسى بواسطة صومه 40 يوما اللوحين المكتوبين بإصبعه، هبنا نحن أيضا أيها الصالح أن نجاهد الجهاد الحسن ونتمم شوط الصوم ونحفظ الإيمان غير منقسم، وأن نرد رؤوس التنانين غير المنظورة ونظهر غلابا للخطيئة، ونبلغ السجود للقيامة المقدسة غير مدينين. فإن اسمك الكلي الإكرام العظيم الجلال مبارك وممجد أيها الآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. آمين. أيها المخلص، أرح نفوس عابدك وأرواح الصديقين الراقدين وإلى الحياة المغبوطة التي عندك يا محب البشر. أرح يا رب نفس عبدك، نفوس عبدك في راحتك حيث جميع قدسيك مسارحون، فإنك أنت وحدك المنزع عن الموت. المجد للآب والابن والروح القدس. أنت إلهنا الذي انحدر إلى الجحيم وحل أوجاع الموثوقين فيه، فأنت يا مخلص أرح أرواح عبيدك السابق رقادهم. كل أوان وإلى دار الدارين أمين. أيتها العذراء الطاهرة النقية وحدها، يا من ولدت الإله بغير زارع، تشفع إليه في خلاص نفوس عبيدك السابق رقادهم. ارحمنا يا الله كعظيم رحمتك، نطلب إليك فاستجب وارحم. كريا ليسون، كريا ليسون، كريا ليسون. وأيضا نطلب من أجل راحة نفوس عبيد الله السالف رقادهم، فيكتوري، فيت، نهيل، نور، نسيب، لياس، نصيف، نبيل، جورج، جورج، سليد، جورج، تيسير، ميساء، كوثر، ماهر، تيسير، ميس، نوال، سوزان، عزمي، عميش، إناس، جميلة، نصار، هاني، فيكتوريا، سمير، هدى، ميخائيل، فوزات، هاني، فرح، كنعان، إنعام، رياض، حمامة، جمال، كاملة، دلال، منيرة، عايدة، فوزي، سلطي، عاصي، هدى، ميخائيل، عدي، إفلين، سهيل، إبراهيم، موسى، سمير، فوزي، وليد، عبلة، لويس، عفاف، سمر، متري، صبري، فوزي، سهيلة، أمجد، إلين، لوران، عايدة، فيوليت، كمال، لوريس، نهى، سهيل، كريم، مبارك، يعوب، جورج، ربيع، نصار، سلمان، وحيد، هالة، فوزية، فيفيان، سهيل، رسمي، سميرة، حنة، بطرس، هاني، جيريا، السميح، إلياس، برنديت، أمل، راوف، فرح، فومي، أديبة، سعاد، هاني، إدنا، مريم، سامي، مريم، ماجد، جولييت، يعقوب، إلياس، آني، سهام، سعاد، نعمات، سمير، هند، فيوليت، سمير، مريم، سامي، ميخائيل، فايق، ميتيل، فوتين، مديحة، سعاد، زكي، منصور، حنا، نهاد، سامي، مازن، سهام، جوني، جوزيف، ولانا، من أجل
غفران جميع ذنوبهم الطوعية والكرهية. يا رب ارحم، يا رب ارحم، يا رب ارحم. لكي يرتب الرب الإله نفوسهم حيث الصديقون يستريحون وينالوا الرحمة الإلهية والملكوت السماوي وغفران خطاياهم من المسيح الذي لا يموت، ملكنا وإلهنا. نسأل إلى الرب نطلب. يا رب ارحم. يا إله الأرواح والأجساد كلها، يا من وطئ الموت ونقض قوة الشيطان ومنح الحياة لعالمه، أنت يا رب أرح نفوس عبيدك السالف رقادهم والسالف ذكرهم في مكان النير، في موضع خضرة، في مقر انتعاش، حيث لا وجع ولا حزن ولا تنهد. بما أنك إله صالح محب للبشر، اغفر لهم كل خطيئة اقترفوها بالقول أو بالفعل أو بالفكر، فإنه ليس من إنسان يحيا ولا يخطئ، بل أنت وحدك يا رب منزه عن الخطيئة، وبرك بر إلى الأبد وكلامك حق، لأنك أنت القيامة والحياة والراحة لعبيدك السالف رقادهم. أيها المسيح إلهنا، وإليك نرفع المجد مع أبيك الذي لا بدء له وروحك الكل قدس الصالح المحيي الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. آمين. ذكرهم مؤبد، ذكرهم مؤبد، فليكن ذكرهم مؤبدا، ذكرهم مؤبدا، ذكرهم مؤبدا، فليكن ذكرهم مؤبدا، ذكرهم مؤبدا، ذكرهم مؤبدا، فليكن ذكرهم مؤبدا. ليكن اسم الرب مباركا من الآن وإلى الدهر. ليكن اسم الرب مباركا من الآن وإلى الدهر. من الآن وإلى الدهر. ليكن اسم الرب مباركا. إلى الرب نطلب. رب بركة الرب ورحمته تحلان عليكم بنعمته الإلهية ومحبته البشر كل حين الآن كل وان وإلى دهر الداهرين. آمين. المجد لك يا إلهنا ورجاءنا، المجد لك. مجد الآب والابن وروح القدس الآن وكل وان ولا دهر الداهرين. آمين. كيريليسون كيريليسون كيريليسون. باسم الرب بارك أيها الأب القديس. أيها المسيح إلهنا الحقيقي، يا من أنت عجيب في قديسيك، بشفاعة أمك القديسة الكلية الطهارة البريئة من كل عيب، قوة الصليب الكريم المحيي، بنعمة القبر المقدس القابل الحياة، طلبات القوات السماوية العقلية الإلهية العديمة الأجساد، تضرعات النبي السابق المجيد يوحنا المعمدان، والقديسين المشرفين الرسل الكلي مديحهم، والقديس المجيد الرسول الكلي مديحه يعقوب أخي الرب أول رؤساء ساقفة أورشليم، وأبينا الجليل في القديسين نكتاريوس أسقف المدن الخمس، الصانع العجائب شفيع هذا الدير المقدس، والقديسين المشرف والقديسين المشرفين الشهداء الحسني الظفر وأبائنا الأبرار المتوشحين بالله، والقديسين الصديقين جدي المسيح الله يواكيم وحنة، والقديسين الشهداء خريسانثوس وداريا، والقديسين الشهداء المستشهدين في دير مار سابا الذي نقيم تذكارهم اليوم، وجميع قديسيك ارحمنا وخلصنا بما أنك صالح ومحب للبشر. مباركنا يحفظه يا رب لسنين عديدة يا سيد، لسنين عديدة يا سيد، لسنين عديدة يا سيد. بالصلوات يا بين القديسين أيها الرب يسوع المسيح إلهنا ارحمنا وخلصنا. آمين. الثالوث القدوس فليحفظ حياتكم أجمعين. آمين.